السلام عليكم، انا على مستوى شراقه، مرحبا بكم.